اخواتي جيتكم في طريقتين. اول طريقه للكبار تنظيف السعال، ثاني طريقه للصغار للعمره سنه لل15، وهي من ال15 للعمره كبير. هي يا اخوان هي اول خلطه، بتنظف الصدر من السعال، واذا معك رشح بتتخلص منه باذن الله اول ما بتشربي كوب من هي. وهي الخلطه الثانيه الخلطه الثانيه يا اخواتي للاطفال فقط معلقه واحده وداعا للسعله، بمعلقه واحده وداعا للسعله. جربوا معي هالخلطتين يا اخوان، راح تدعوا لي عليهم باذن الله. اشتراك في القناه، فعلوا زر الجرس، شاركوا المقطع للغير مشان الغير يشوف ويستفيد مع الفيديو. وصفتين، اول وصفه للكبار وثاني وصفه للصغار، تنظيف السعال والبلغم. واذا اخواتي معكم رشح وقريب بهاي الخلطه تخلصوا منها. اذا طفلك عم يسعل وما عم ينام الليل من قوه السعال اللي فيه، هاي الخلطه له من السنه ل 15 سنه، وهي للكبار. اول شيء يا اخوان نستخدم تبعيه الكبار، هو عباره عن مشروب. بناخذ كاسه مي، انا راح اعمل مقدار كاسه مي وانتم اعملوا اللي بدكم اياه. طيب عندي هون زنجبيل فريش، زنجبيل فريش، راح اخذ شويه زنجبيل مثل ما اننا شايفين، شويه زنجبيل لكاسه مي. بس انتم اخوان اعملوا المكونات اللي بدكم هي. كاستين مي، شقفتين. هاي عندي هون 50 جرام تقريبا زنجبيل فريش، راح اقسمها وحطها في قلب المي. هاي زنجبيل فريش. عندي هون حب القرنفل، حب القرنفل اخوان، حب القرنفل، راح اخذ 6-7 حبات قرنفل حطهم معهم، اربي فرجيهم. عندي هون قرفه، عندي هون قرفه مطحونه، لا تقولوا لي ناعمه ناعمه ما بيصير. راح احط كم شقف قرفه اخواتي. على فكره هي كمان بتصير للتنحيف، اللي عنده خواصر بده ينحف الكرش كمان يستخدم هي، مره الصبح على الريق ومره قبل النوم. عندي هون 6-7 فصوص الثوم، ثوم راح فضيهم. عندي هون يا اخوان الليمون، الليمون راح احط شقف الليمون هذا الشكل معاهم. حطينا شقف الليمون، شقفة ليمون، وهي بنعصرها فوقهم اخواتي، هذا الشكل. وهلا مع بعض بغليهم على النار لإلكم طريقة الاستخدام. بس يغلوا برجع لكم في الطريقة. لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. هي أول طريقة للكبار، وبنرجع على ثاني طريقة للأطفال عمر سنة وما فوق. يسعدكم اخواتي. صاروا عندي غلوا مع بعض. مشان الالتهابات والمضادات شو بحط معهم؟ براس المعلقة بعد ما يغلوا، براس المعلقة كركم، وبطفي. هيك صار عندي جاهز المشروب يا اخوان. طريقة الاستخدام اخوان، شوفوا هذا المشروب يا اخوان، طريقة استخدامه بنصلي مع بعض على النبي في الكومنت وفي التعليقات. طريقة الاستخدام فينا نحليه في العسل وفينا نحليه نشربه بلا عسل. صار عندي جاهز. بغطيه اخواتي 5 دقائق ليبرد، بصب في الكاسه اخوان وبشرب. بحليه في العسل، بحليه في العسل وبشرب. التوقيت اللي بدكم هو، بس المهم تشربوا هذا المشروب. هذا المشروب صار عندي جاهز ومية مية. هي أول مشروب للكبار، بترد البلغم، السعال، الرشح، الزكام، ناري. جربوه وادعي لي. بنيجي للأطفال يا أخوان، للأطفال إذا ابنك عم يسعل وصدره ملتهب، عندي 3 مكونات، 3 مكونات جربيهم هلا إذا ابنك عم يسعل وارجعي. السعال عند الأطفال. عندي هون سكر بودرة، سكر بودرة، جربها قبل ما تحكي. سكر بودرة، باخذ معلقة سكر بودرة، سكر خشن ما بصير، بودرة باخذ نص معلقة. زيت الزيتون معلقة،
معلقه يعني كبيره، انا معي صغيره، بخلطهم هذا الشكل، وبحط معاهم عسل اي نوع عسل متوفر عندكم، قدر معلقه، وبخلطهم كلهم مع بعض اخوان، بخلطهم كلهم مع بعض. بعد ما تشربيه هي اذا بيسعى لابنك بترجعي لعندي والله والله والله. صارت جاهزه. شوفوا طريقه الاستخدام. الطفل صدره ملتهب وعم يسعل، وقت عم يتنفس عم يطالع صوت، اول شيء بجيب فازلين بدهله صدره كله في الليل، بحط له شقفه جريده يعني بمعنى ورقه او قماشه، بحطها وبلبسه نظامي، بعطيه معلقه من هاي وبقول له روح يا مجروح. جربوها وادعوا لي، ما خسرانين شيء. على تحدي. يسعدكم، شاركوا المقطع للغير مشان الغير يستفيد ويشوف. تحيات اخوكم الشيفا، وبعدين شو بدكم علقوا لنزلكم.